السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلي وأحبابي وإخواتي أهل ست سالم الكرام. من فترة، من حوالي أسبوعين، طلعت وشكرت كل الناس اللي استجابت لدعوة أهالي سيدي سالم بأن الاستقبال والعيادات ما تخرجش خارج المدينة. وشكرنا الدكتورة سماح جاد، وشكرنا الدكتورة إلهام، وشكرنا اللي هي وكيلة الوزارة، وشكرنا السيد المحافظ، وشكرنا الدكتور عادل، وشكرنا مدير رئيس مجلس إدارة النادي. شكرنا الدنيا بحالها من منطلق من لا يشكر الناس لا يشكر، وبنشد على ايديهم وقلنا لهم الف شكر واستجابتكم والكلام الجميل ده. بس ده لا يمنع ان لما نشوفوا حاجه غلط نقوله غلط، وبرضه لو شفنا غلط وقلنا عليه غلط ولقيناكم عملتوا الصح هنطلع تاني وهنشكر وهنقوله الف شكر ليكم ان انتوا صححتوا الغلط. له عداء لحد وله انصياع لحد، ولا احنا ماشيين ورا حد، احنا ماشيين ورا مصلحة بلدنا فقط لا. طب يا عم محمد انت طلعنا ليه النهارده ومن امبارح عمال تقول انتظروني؟ في خلال الفترة اللي احنا شكرنا فيها كان الكلام على ان تم التعاقد مع النادي على الدور الارضي والدور الثاني، وقلنا كلام كده جميل، هيبقى دور للاستقبال والطوارئ ودور للعيادات، وتبقى الامور ب 80% او 50%. كويس ان احنا هنبقوا داخل المدينه، ولكن تكشف المواد ان هيبقى هو دور واحد بس فقط لا غير، اللي هو الدور الثاني، ان هيتعمل للاستقبال وللعيادات الاثنين مع بعض. هنمشي ونقول هياخد، مع انه انا متأكد ان مش هياخد. طيب من الاولى بقى حضراتكم ان لما ابدأ انقل ايه؟ هل ان انا انقل العيادات الاول ولا الاستقبال الاول ولا انقل مكاتب ادارية؟ هو احنا واخدين النادي للمكاتب الادارية؟ يعني الجهبذ اللي نقل شؤون العاملين ونقل الشؤون القانونية، هو كنا متفقين ان هننقل مكاتب ادارية؟ ما المكاتب الادارية تروح في اي مكان، مش فارق تروح فين، تروح المركز الطبي، تروح الجامع، تروح مركز الشباب، تفضل في المستشفى، ما تروحش خالص. المريض مش هيتأثر بان هي موجودة او مش موجودة، المريض هيتأثر بان لما بطنه توجعه ويروح وما يلاقيش عيادة بطنه، ان عينيه توجعه فيروح ما يلاقيش عيادة رمى، ان عنده جرح وعايز يغير عليه فيروح وما يلاقيش عيادة غيار، ان عنده جرح في رجليه وعايز يكشف عليه او عنده عملية او كلام من ده فما يروح ما يلاقيش عيادة جراحة. يعني الاولى ان انا اوفر للمريض مش هوفر للموظفين، او عشان نخشوا بقى ونقعدوا بقى نقولوا او ولو وبتاع وندخل الشيطان في النص. احنا مش عايزين نقولوا ايه الورق اللي عايزين تطلعوا له سبب ان هو ضعف النقل. انتوا خايفين من ايه؟ اشمعنى الشؤون الاداريه، شؤون العاملين والشؤون القانونيه اللي تتنقل؟ وليه؟ هو انت عندك مكان اصلا يستوعب؟ انت عايز 40 مكان للعيادات والاستقبال، ونقول العيادات. انت عايز مكان للبطنه، عايز مكان لعياده الجراحه، عايز مكان لعياده الاطفال، عايز مكان لعياده الصدر، عايز مكان للانف واذن، عايز مكان لعياده الرمد، عايز مكان لعياده الاسنان، عايز مكان لعياده الغيار، عايز مكان للجلديه.
ادي كده 9 عيادات، عايز لهم اماكن. تعالى بقى للاستقبال، عايز مكان لاوضه الكشف، عايز مكان لاوضه الجراحه والخياطه، عايز مكان لاوضه النساء والفحص، عايز مكان لسراير اللي هتركب محاليل، الناس اللي هتنام عليها وتاكل محاليل سواء رجاله او ستات، عايز اوضه كاتب الاستقبال، عايز اوضه لاخذ الحقن، عايز اوضه المخزن للمستلزمات والادويه. يعني انت عايز 40 مكان، والدور اللي انت واخده ما يكفيش الكلام ده. يبقى يوم ما تيجي تنقل تبدا بالعيادات او تبدا بالاستقبال، مش تجيب لي مكاتب اداريه. مكاتب اداريه يبقى انت معلش عندك حاجه عايز تداري عليها، وده الاكيد، وده الاكيد، هو ده الاكيد، ان انت عايز تجيب سبب ان في اوراق ضاعت، وده اللي هيحصل. وانا بفكركم ان ده اللي هيحصل. يا سياده المحافظ، يا سياده المحافظ، يا سياده المحافظ، انت امين على كفر الشيخ من يوم ما جيت، واحنا عارفين وواثقين فيك. الناس دي ما بتشتغلش للمواطن، الناس دي ما بتشتغلش لله، الناس دي في حاجه مش مظبوطه، في حاجه مش مظبوطه. ان مكان، انا ما اتفقناش على ان يبقى فيه مكان للشؤون الاداريه، ولا يبقى فيه مكان للشؤون العاملين، ولا يبقى فيه مكان للشؤون القانونيه. المواطن هيتاثر بايه؟ هو انتوا رايحين تاخدوا النادي علشان تحطوا فيه مكاتب للموظفين؟ امال المريض هيروح فين؟ ولا تقولوا لا ده معلش اصل المكان ما خدش؟ لا، انا بقول لكم بقى المستشفى مش مستاهله هد، تقدر تشتغل. مستشفى كفر الشيخ اللي كان فيها كارثه قد كارثتنا وطلع لها قرار ازاله من 2 سنين، ما اتنقلتش ولا اتهدت، رغم ان هي لو انهدت كفر الشيخ مش هتتاثر، لان عندهم مستشفى صدر، وعندهم مستشفى حميات، وعندهم مستشفى العبور، وعندهم كذا مستشفى. انما احنا ما فيش غير دي، ما فيش غير مستشفى سيدي سالم، ما فيش غيرها. وبين ليله وصبحها عايزين تهدوا، وفجأة دور على مكان. قصص كده مش معلش. لا، المستشفى تشتغل 10 سنين كمان. مستشفى ما هي واقفة هناك وشغال. لا، تشتغل بس هنمشي معاكم للآخر. يبقى لما ما اوديش مكاتب إدارية، ما اوديش مكاتب إدارية، لا أنا اودي اللي هيحتاجه المريض. أنا لو المريض بطنه وجعته مش هوديه الشؤون القانونية يحققوا معاه انت بطنك وجعتك من ايه، ولا هوديه الشؤون العاملين اقول له انت مضيت في البيت قبل ما تطلع ولا لا. انا عايز حاجة للمريض. بلاش الاسلوب ده، بلاش الشغل ده، عيب، عيب. ما تلعبوش بالناس، دي ارواح ناس، دي ارواح ناس. والناس اللي جالت وعماله بتدور في اماكن وبتضغط على رئيس مجلس الاداره يمين وشمال، ما تضيعوش تعبهم عشان عايز تغطي على حد تاني. عيب، عيب يا جماعه. مش كده، مش كده. ربنا هيحاسب الكل. عموما لسه في جديد ولسه في حاجات تانية، انتظرونا. حاجات جديده من الكراسه الصفراء، وهتفضل الكراسه الصفراء، وكل واحد عارف ان اسمه فين وفي انهي حته في الكراسه الصفراء. انتظرونا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.